مساء الخير ومرحبا بكم في قناتكم جديدة وفي حصتكم اليوم، مش اليومية، الأسبوعية، المتنوعة المتلونة الرائعة المدهشة، Système DZ. Système DZ. مجواه عند وين exactement؟ في العامرة. في العامرة. De toute façon راح شافهم أمين يخلف، شوفوا tout de suite. السلام عليكم les DZ، صحة فطوركم. اليوم جيناكم كما قال عبد الله بحلة جديدة، ب chronique جديدة اللي هي Système DZ Got Talent. هي اللي فيها حنا on va découvrir des nouveaux talents. وباش درت هاد la chronique كانت مفاوضات كبيرة مع عبد الله بن عدوده. هذا هذا مفاوضات كبيره، قال لك كيف هكذا، ديما كنت نشيلو قلب اللوز، شريت لوز لابيه شي تما رشوة corruption. ايه من بعد لا بصح الله عبد الله غير l'a accepté facilement، خويا عبد الله اللي زو. فهاد la chronique راح نديكوفريو des talents، منها un groupe de rappeurs من عند فلا العامرة صغر حيه، عندهم l'énergie، surtout l'envie. نشوف وقتكم مع نروح نشوف. وقتنا بزاف. نشوف. السلام عليكم عبد الله، صح السلام عليكم les DZ، صح فطوركم وصح رمضانكم. كما كنتوا تشوفوا رانا في chronique جديدة واسمها Système DZ Got Talent، هي مع مساغر des rappeurs تاع العامره، مساغر حيه تشوف كيف العقلية. بعد نشوفوا الاول deuxième équipe تاع le groupe. M double B. M double B. بن جراح. بن جراح. كيفار. كيفا كيفاش ولا كيفان؟ كيفار، واش معناتها كيفار؟ مقلوب تاع رفيق. OK. Bon donc انا دوك هادو تقدر تقول خاوتي ولاد البلدة، تربينا في خطره، كنا نحوسوا على حاجة نعبروا واش كاين الداخل، لقينا الراب هو اللي هو الملف باش نخرجوا واش عندنا الداخل. C'est vaste و la plupart des sujets c'est que هما اللي يحسوا بهم، انت واش هما les sujets يطبعوك باش تفرغ في قلبك وتغني؟ Les sujets هما les problèmes تاع les gens. كيما شفنا Double Kanon، Double Kanon كان يغني واحد الاغنية معروفة، هي راني حافظ شوية ما تضحكوش عليا، انا ماشي chanteur، انا comédien. ابعث بابا يحبوا الإيبيزا، يحبوا les Clio، ملي شافوا تيتانيك عشقوا الكل في ديكابريو، صغيرة بابيشا تشطح الماكارينا والتيكي تيكيتا، un deux tres، ولاد بن عميس، واللحية كيما جورج مايكل ماشي كيما ياه. دور هرب فيها عمر ولا ما فيها؟ ايه باش هي ظاهرة le clash، تلقى un groupe يكلاشي un groupe، je sais pas علاه. عندي هاد les clashs شغل تاع غيره، واحد يغير من واحد يكلاشيه. كاين اللي تبان له كي يكلاشي c'est-à-dire راهو number one، هكذا ما كان شغل اللي يبين واحد. بالك اسمح لي، كان بالك اللي يكلاشي يعرف يكتب، صح كي تقول تعطي له un sujet يكتب عليه معاه. هذا واش حبيت نقول لك انا، c'est que fort هذا في التقطاع، في قطع في الناس برك. Les points faibles تاعو يرجعهم في ال clash هذا ما. صح. هاد العفسة هي East Coast West Coast، est-ce que الظاهرة عندنا في الجزائر وشنو رايكم فيها؟ الظاهرة ما عندناش في الامريكان، هذه خرجت East Coast West Coast، هذه قبل الراب كانوا des gangs ماهوش متفاهمين، ومن بعد رجعوا للغناء، في الغناء كيف كيف بداو يكلاشيو بعضهم. اسمع la révolution ف le rap algérien، Black son mixé مخلط 48 ولاية، عصرت l'Algérie طلعت الرغوة تاع le rap، ساهل خفيف mixé anglais français arabe، ما فيهش التكليف فيه السجع تصريف اعراب، United States of Algeria ماشي امريكا، West Coast كاليفورنيا. حبيبنا بجراح انتيك قبيح. ما شاء الله يا اخو، والله grâce à Système DZ عرفنا بلي كاينه notre groupe. با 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 قبيح هذه. هذه شتيها خويا عبد الله على بالي. Grâce à Système DZ عرفنا بلي كاين notre groupe، وان شاء الله نتفاهموا من القدام ونديروا groupe ensemble هكا ونغنوا ان شاء الله. L'équipe عندكم وين تريبيتيو؟ ما كانش. علاه ما كانش؟ ما كانش خاطر ما كانش اللي يمد لك يد العون tout simplement هكذا. ما عندكمش دار شباب هنا؟ Si كاين دار شباب، رانا في دار شباب Déjà. رانا في دار شباب، و كيما نقولوا كاين climat، كاين باش تخدم، ولا كاين silence، كاين الضو، كاين يا tout simplement ناقصه silence. خاطر علاش ما كانش silence؟ كان خاطر كاين les groupes بزاف يخدموا soit في ال dessin، C'est que في ال théâtre، في فيس واحد اخرين، C'est que كاع الهوايات ينداروا en même temps. شغل اللي تلقى عندك الوقت قصير بزاف. هما لو كان قدروا يعاونونا على بالي بلي يعاونونا، mais لا غالب. راكم تخمو ديروا كليب؟ ان شاء الله. ان شاء الله projet. في ميامي. رحنا لميامي ما نعاودوش نرجعوا يا اخي. un clip لازم لك premièrement caméra HD، وين راح تلقاي caméra HD؟ تاع كاميرا تاع العراس ما عندكش. ايوا. كيما شفتوا كنا مع groupe de rappeurs تاع العمرة بصاغر حيه ويغنوا كذا، واستمتعنا معاهم وكرمونا، وهذه تاع الصح، ماشي بالك تقولوا ما حللناش ولا. وقال لك grâce à Système DZ راح يديروا un groupe، يولوا groupe واحد. حنا فرحه علينا وشغل بيما درنا un pas، ومرة جاية باك نكونوا عندكم انتوما des rappeurs، des danseurs، ما باليش. انا رانا هنا في Système DZ Got Talent. بعثونا في la page Facebook ونجوكم à domicile، ونشكروا كاع الناس تاع العمره، وكاين public كبير مورانا، مساغر ايه، كاين groupe كبير مورانا وعاونونا ويعطيهم الصحه، و pourquoi pas ما نكونوش المرة الجاية عندك انت اللي تشوفينا. سلام. شوفينا، يعطيك الصحه، bravo bravo bravo. نحب نخدم. لا لا، برافو. اكد لي برك على le manque de moyens تاع ما عندهمش les moyens. شباب و la volonté. عندهم la volonté، les moyens ما كاش. باش يعرفوا بلي اللي راهم في العاصمه، بلي راهم في الشيء. بزاف. الحمد ربي، صباح وحشيه، ما كاش الضو، ما كاش les climatiseurs، ما كاش، حاله كيما يقولوا يرثى لها. يرثى لها. يرثى لها. حصل لك الشرف ودرت شوية في l'intérieur du pays وشفت les شويه. قسنطينه comme ça. Le sentiment تاع les gens، c'est-à-dire كيما هادو les créateurs ولا les créatifs اللي كاين في l'intérieur du pays، on sent une grande volonté، un véritable manque de moyens par rapport la capitale ولا. Ah oui, c'est un problème ça, de toute façon. C'est parce que souvent كاين شغل des maisons des jeunes بصح فارغين. فارغين، يلعبوا فيهم ping-pong. Voilà، y a rien، y a pas de matériel، y a ما كان والو، خير من الامور. كيما شفت عبد الله قال لك grâce ودارونا، ما جيناش يدينا فارغين، دارونا une chanson spéciale لينا؟ Non، لينا، داروا un freestyle. ما كانش منها. parce que ماشي ما فين يغنوا كيف كيف، Système DZ ولا يغنوا كيف كيف، داروا لنا freestyle وغنى شابه وانا ميكسيتها غير تما تما. ايا. كيما تشوف خويا عبد الله، groupe تاع العمرة تاع les rappeurs راهم تلاقاو وحبوا يديروا لنا freestyle. قال لك تلاقينا grâce à Système DZ، دوكا حيديروا لنا une chanson de freestyle mixée، وانا منا غير هكذا نميكسيها. قالوا لك عديم والسكراتوس باللي هي حكم الشعب ماشي فلاتير، بالك اورانوس هي business تاع الخشان اللي داو كل الشقراتوس. لا ديك راني مقلق، راني هايج، راني furieux، لا دي مونازي ديمو الحقرة ديمو الشيتا، la bureaucratie لعبة حية بقلوب ميتة، والديكتاتور والسي بكليمونجا والبيريطة ما تكسروليش راسي بلا démocratie. Yeah fort اورسن، نروحوا ال M double B، yeah OK، yeah thug life، yeah listen. I'm feeling every day the God show me the way. My life make me cry، الحمد لله it's okay. Ma vie cauchemar، toujours solitaire. ضغط في عالم راه كيما la soldat in the world. Le titre la misère et le beat مور la mer. صغري جاز جاز حزين، c'est pour ça دمعة العين واللي مكتوبة في الجبين يصبرها غير الدين. بيبان مغلوقين وانا وين سعدي وين، عايش في حبس الهموم، صبر نتعذب كل يوم، درح قارو مبروم ونونس روحي بنجوم، malgré عايش محروم mais la misère fait les hommes. نظرة فيها حيرة، فقر وهم وزيد الحقرة، حامد ربي وحسن السيرة والدعاء في كل تكبيرة، خطرة حلوة وخطرة مرة وحتى كاسي في ذب قطرة. dédicace نبعثها فرقة كاع اللي قرا في مسيد الزنقة، اللي بيناتنا حبيلة رقيقة وكاع ذقنا جمرة الحرقة، راني هنا و toujours نبقى مع الزوالي في وقت الضيقة. Fort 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 fort. كيما شفت عبد الله. برافو. كانت la chanson تاع les rappeurs تاع العمرة. Bien، très bien. صح les jeunes محمرين bloc. لازم لهم غير quelques moyens، لازم لهم quelques moyens ان شاء الله. ان شاء الله، على le talent existe. Déjà هكذا très bien. Il faut les عنده.